لا دائما بتابع السمكة هاي بقعة، بتفرج على البالونات، بتفرج على البالونات الجديدة هاي. شوف هاي. ايوه. وهبتدي اخد الدول اللي فوق اللي فوق. شوف هاي. احطه كده اهو عليها. بتفرج على البالونات. كيف خلصت لها؟ شو؟ ايش بدك نحكي عن الباحث؟